السحرة ساجدين وألقي السحرة وألقي السحرة وألقي السحرة وألقي السحرة السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون رب موسى وهارون اللهم نجنا كما نجيت موسى في يوم عاشور اللهم نجنا كما نجيت موسى في يوم عاشور الله أكبر الله أكبر على كل ساحر السحر اليهود السحر اليهود السحر اليهود السحر اليهود والنصارى السحر اليهود والنصارى السحر اليهود والنصارى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم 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 فلما جاء السحرة فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين الحق بكلماته ولو كره المجرمون ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فبعض ذلك الذي موت اليوم ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن تكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم فأوجس بنفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر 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 كيد ساحر إنما صنعوا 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 كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان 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 مارد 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 وحفظا من كل شيطان من كل شيطان من كل شيطان من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يستمعون إلى الملأ الأعلى ويغلبون من كل جانب من كل جانب من كل جانب من كل جانب دحورا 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 ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب دحورا دحورا ولهم عذاب
فأتبعهم شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 عقد. الله أكبر على كل سحر العقد على كل سحر العقد على كل سحر العقد على كل سحر العقد. الله أكبر على كل سحر العقد. الله أكبر على كل سحر عاشق على الجن العاشق الله أكبر على كل سحر المأكول والمشروب والمرشوش والمنفوش والمعقول في هذه الأيام الشهر المحرم. الله أكبر على كل سحر المأكول والمشروب والمرشوش والمنفوش والمعقول. الله أكبر على كل سحر جديد على كل سحر متجدد على كل سحر متجدد في هذه الشهر وفي هذه الساعة وفي هذه الأيام وخاصة في يوم عاشوراء. الله أكبر على كل سحر المأكول والمشروب والمرشوش والمنفوش والمعقول. الله أكبر على كل سحر المقابر. الله أكبر على كل سحر المقابر. الله أكبر على كل سحر المقابر. السحر المدفون في المقابر السحر المعلق على الأشجار السحر علق على الأشجار. الله أكبر على كل سحر المدفون والمأكول والمشروب والمرشوش والمنفوس والمعقول. الله أكبر على كل سحر الأرحام. الله أكبر على كل سحر الأرحام. السحر الأرحام تعتير الأولاد. الله أكبر على كل سحر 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 تعتير الأولاد وتعتير الأرحام. الله أكبر على كل سحر تعتير في استحاضة. الله أكبر على كل سحر العقد في الجسد العقد في البطن
या अल्लाह लड़ाई झगड़े के जादू को मालूम कर दे। या अल्लाह बीमारी के जादू को मालूम कर दे। या अल्लाह रहम के जादू को मालूम कर दे। या अल्लाह रहम के जादू को मालूम कर दे। اللهم حل كل عقد الساحر عقد الساحر اللهم الله اكبر على كل شيء. किसको